خرجت فرحانة؟ لا، على الاخر الحقيقه. الوقت ناقص، عاود برشا غنيات وما غناش هو ال public، نحن اللي غنينا. يعني هذا حاجة inattendue من وائل الكفوري. اي، surtout بعد ما غاب 9 سنين. Donc هو عنده 9 سنين ما جاش المهرجان كارتاج، ما صافحش الجمهور نتاعو. شفنا جزء من الجمهور، ثم غنايات طالب بهم لكن للاسف ما فماش. voilà، فما غنايات عاودهم مرتين وثلاثة وغنايات ما فماش جمله. donc الحقيقة مش السوم نتاع ال ticket اللي هي غالية على الاخر وما عطاش حق ال spectacle. ندمت ولا ما ندمتش اللي جيت؟ bon، يعني quand même فما معناتها بدلت شوية الجو حتى كان. صحيت، bon، ندم لي mais معناتها ما نرجعلوش الحقيقه. اول مرة تجي؟ لا، مش اول مره. donc اذا عملنا مقارنه، قبل خير؟ قبل خير، قبل خير، كان يغني au moins. ممكن كبر زاد، الكبر يعمل. peut-être.